السلام عليكم، معكم اخوكم عادل. عندي مشكل داروه لي مع المرأة تاعي، الزوجة تاعي روابح خديجة، وانا روابح نذير. ديتها دير العملية الأولى على الكيس باه تجيب لي الولاد. كنا انا وياها نحبوا الولاد بزاف بزاف، ما عنديش معاها الولاد. ديتها لعند هذه طبيبة كريم، شافتها درت لها راديو، على الكيس، لقاتو بدا يزيد في كرشها على المبيض الايمن. قالت لي لازم نديرو لها عملية. درنا لها العملية، 4 سوايع في العملية، 4 سوايع في العملية. درت ال retard ساعتين في la clinique هذه نابتي، راهي في لاندريولي. على جلوه درت ال retard، قال لك الاكسجين ما كانش. ومن بعد سنينا 4 سوايع باه خرجت malade هذه المرا تاعي، الزوجة تاعي. كي خرجت طلعت شفتها ماهيش تاع وحدة تبرا، وشتها راهي في قراف. درت مع الطبيبة تاعها قالت لي لاباس، وانا اللي راني نشوف بعيني ماهيش لاباس. وهي 3 ايام وهي في la clinique، ما جاش الطبيب تاعها هذا chirurgien عبد الرحماني زوج هذه الطبيبة اللي دارت لها الراديو ودارت وبعثتها دير العملية. 3 ايام وانا نروح لعندها la clinique. المرأة تاعي كل ما يجي النهار اللي وراه يوم على يوم تزيد تدهور الحالة تاعها. نعيط للطبيبة تجي دير contrôle، ما تجيش، تهدر غير مع المفرملة بالتليفون. الدكتور هذا اللي دار لها، هذا الجراح اللي دار لها العملية، كي عيطت عليه قال لي اني غايب. ومن بعد انا وليت نحوس على الحالة تاع مرتي، نعيط للطبيبة نقول لها كيفاه، تقول لي ما خرجوا لها les gaz، les gaz ما حبوش يخرجوا. اليوم الاول الثاني خرجوا شوية، عيطت لها قلت لها خرجوا شوية غاز، قالت لي خليها زيد تصبر الغدوه بالك يزيدوا يخرجوا. خليتها الغدوه زادوا خرجوا شوية، كي عيطت لها قلت لها خرجوا لها شوية les gaz. هضرت مع الفرمليه قالت لها لا خرجوا لها les gaz، سرحيها تخرج. جات الفرمليه نخرجها، من بعد لقينا tuyau اللي خرج الخماج من الكرش تاعها، لقيناه داخل فيه 50 سنتيم. كي خرجته ولا يسيح الماء من كرشها. كي ولا يسيح الماء من كرشها عيطت للطبيبه قلت لها كيفاه مع كيفاه. عيطت ل chirurgien يخدم في نبتي ما عرفش اسمه شكون، قال لها جا شافها قال لها عصريها حتى يخرج الماء اللي في كرشها. هما يعصروا فيها وهي تعيط لربي اللي خلقها. خرجت فايتة إطرة ونص ما ساعة ونص وهي الماء يخرج من كرشها. كي خرج الماء من كرشها وخلاص عيطنا الطبيبة قلنا كيفاه، قال لك خرجوها. جا chirurgien من la clinique نبتي شافها قال لك هي تخرج normal. ديتها تروح، كي ديتها تروح 3 ايام وهي في داري. يوم على يوم زادت الحالة تاع أكثر من اللي كانت، زادت الحالة تاعها بزاف. ظهرها يبست ولا تزي حطبة، الماء في كرشها كي توقف يهبط الماء كرشها، كي ترقد يولي الماء يهبط لصدرها. تسمعوا الصوت تاع الماء، ما كانش اللي ما يعرفوش اخوتي، تحسوا راهو في كرشها يمشي. كي نعيط للطبيبة نقول لها كيفاه، تقول لي راهو les gaz برك ام يخرجوا ما تخافش. الماكلة ما تقدرش تاكل، التنفس تاعها كيف ما تقدرش تتنفس. من بعد رحت ديتها لعند الطبيبة في la cabine تاعها في عين رنات، بعيدة على سطيف ب 8 كيلو. دخلتها عندها شافتها مستله في البطن تاعها. لحت لها حاشاكم يدها في الدبر تاعها، قلت لها كي لاباس ما عليكش، les gaz برك ما خرجوش. جبتها من la clinique للدار، قعدت يومين وهي اسطر ظهري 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 ظهري. هزيتها ديتها les urgences، داروا لها سيروم، ضيق التنفس، شافوا معاها، من بعد عطاو لي دواء، رحت جبتو. كي جبتو الدواء هذا يندار حاشاكم من تحت، ثلاث قرعات درتهم لهم انا بيدي. عدت هي الدبر تاعها ما تقدرش تلاحي ليه، tellement من الماء اللي في كرشها وضيق التنفس راحت لها القوة اللي في الدم تاعها. حطيت لها ثلاث قرعات صغار يجيو هكذا حاشاكم من تحت، درتهم لها انا في الطواليت تاع les urgences في العلمه. ساحوا لها شوي بول شوية برك مع الدواء هذاك، ومن بعد خرجناها، شافوها الطباء، قال لك لازم لها فوتوغرافي باه نشوفوا واش عندها في كرشها. ديتها لعند la cabine بصهير، درت لها الراديو، قالوا لنا عندها ما في كرشها. جبتها قلبتها les urgences، قلبتها les urgences، قال لك عندها الماء في كرشها، واللي المصارن نتاعها يضياقوا وما يقبلوش الماكله. خرجنا انا والشيخ بابا البرا، عيطنا الطبيب تاعها هذا دكتور رحماني خليل، عيطنا له قلنا له على الحالة تاعها، قلنا له باللي راه عندها الماء في كرشها خامج، وعندها ضيقة التنفس، وعندها الفشلة في اللحم تاعها. قال لنا عيط له le 13 ديسمبر 2020 على 3:31، درت معاه 3 دقائق و31 ثانية. قال لك جيبها لي ال maternité تاع الباز اللي في السطيف تاع ام الطفل، ام طفل. ديناها له ثم، كي شاف الحالة تاعها هكذاك عاود قال لي لازم ندخلها ال bloc استعجالي urgent كيما يقولوا، دخلها urgent. طلعت لعندها انا، شفتها اول مرة زيد شفتها دمعه طاحت لي كي شفتها. قال لي راح نزيد ندخلها العمليه. دخلها العمليه، فتحها، وش لقى؟ لقى الماء خامج ولقى حاشاكم الخرا في كرشها. كي لقى الخرا في كرشها عاود نطواياها ب20 شكارة سيروم وخرج. كي عيطت له في التليفون قلت له ارواح تهدر معايا، قال لي اصبر عليا شوية ظهري يوجع، وهذا تاع ظهره يوجع ولا اصبر عليا normalement ما يقولها ليش. وكي خرج ليا لبرا خرج ليا بال cabas وال veste تاعو بدل قشو، وهي normalement مع يدير العملية يخرج يهدر معايا ويقول لي الحالة تاعها. المهم كي هدرت معاه خرجت وهدرت معاه، هدرت شغل مع حيط، انسان لا اخلاق ولا ظرافه ولا شيء. قلت له وش الحالة تاعها وش لقيت كيف تحتها؟ قال لي اني لقيت الماء خامج، لقيت الماء خامج. هو يكذب يكذب، ما لقاش الخامج الماء خامج. كي قال لي لقيت الماء خامج واني غسلتها ب20 شكاره سيروم، دوك خليها الحالة هذه ونشوف معاها. دارها لها بالجمعة le 18 ديسمبر 2020، le 18 ديسمبر 2020. من 18 ديسمبر 2020 وهي تعاني وتعاني، سخانة تطلع وتهبط، يديها ما تقدرش، تليفون فيه 50 غرام ما تقدرش تهزو بيدها، فيه 50 غرام ما تقدرش تهزو بيدها، وسخانة، وهي تقول لي عدلني مانيش مليحة، عدلني كذا، عدلني كذا. من 18 ديسمبر ل 2020 وهي تعاني، لل 26 ديسمبر 2020 عاود دار لها سكانر، شاف باللي ما دارلهاش سكانر، استغفر الله، tuyau اللي ندير لها يخرج من الكرشه تاع البرا خرج له الخماج تاع بنادم بالعربية ولا بالدرجه. بوراز ولا بالدارجة الخرا. عاود دخلها urgent لل bloc وعيط لصاحبه من قسنطينه chirurgien، وحضرت فيها chirurgien تاع سبيطار ام والطفل تخدم césarienne، وعيطوا chirurgien تاع سبيطار تاع سرطان يخدم في سرطان face السبيطار تاع الام والطفل، ودخلوا ليها في ربعة. كي فتحوها لقاو المصران مقطع. وهذه تاع المصران مقطع عندها قصة قبل ما يفتح في العملية ال troisième ويشوف باللي عنده المصران. قلت لكم قبل كذب عليا في العملية الأولى كيف فتحها باللي قال المصران صح قاه مقطع، وما قاليش باللي المصران راهو مقطع. خيطوا وسكا ونظف لها الخماج اللي في كرشها، وقال لي قلت لكم باللي وقال لي اني لقيت غير الماء خامج. في العملية ال deuxième كوفراني بالعملية ال deuxième باللي هي شربت الماء وال sérum. ال sérum يا خوتي قال لي حرق لها المصران به بالماء، عليها تقطع المصران. وهو السيروم يا خوتي اي طبيب سقسيوه باللي ما كانش منها باللي سيروم يحرق السيروم يحرق المصران. السيروم الاولاد صغار يديروه في النيف تاعهم، كاين اللي يشربوا على فمو، كاين كيفاه دير السيروم في الوريد، في العرق الوريد تاع اليد يمشي في الجسم تاع الانسان، في الجسم تاع الانسان، ويقول لي هو باللي المصران حرقوا المصران، حرقوا السيروم. ليه؟ كيفاه يحرق السيروم يحرق المصران وهو يمشي في الوريد تاع الانسان؟ كانش منها باللي سيروم يحرق المصران، خير راهو يحطوه لنا هنا في يدينا ويمشي في اللحم تاعنا اكل. علاه ما يحرقش العرق، العروق تاع بنادم علاه ما يحرقهمش؟ كاين عرق تلقاهم صغار مرة في الراس ولا في القلب ولا في الارجل ولا في الامعاء ولا في الكبد ولا في الرئة ولا في اي حاجة. كاين عروق صغيرة جدا ما يقدرش يحرقها السيروم. هو كوفراني بالسيروم باللي حرق لها المصران والماء اللي شربت. هو في العملية الاولى قاها مصران قاه مقطع. وكيفاه تقطع؟ تقطع بالعملية اللي دار الاولى في la clinique، دارها بالمنظار. كي دخل المنظار باه يشوف الداخل قاس لها المصران وقطع. معليش خوتي هذه كذب عليا، اني قلت لكم كيفاه كذب عليا. كي لحقنا العملية ال deuxième، يعني بعد في ال maternité كاين زوج، سما انا نقول deuxième يعني زوج في ال maternité خاطي اللي في la clinique، يعني في كلش ثلاثة، نقولوا ثلاث عمليات. في العملية الثالثة كي فتحوها لقاو الخماج في كرشها، لقاو تعفن مش خماج، تعفن على الاعضاء تاعها، ولقاو المصران مقطع. عاودوا غسلوها وخرجوا لها المصران على الجنب الايسر، على جنبها الايسر، على جنبها اليسرى. داروا فيها كيس spécial تاع هذا المصران، وعاود غسل لها، قلنا غسل لها المصارن ودخل وخرجها من ال bloc. خرجها من ال bloc، كي خرجها من ال bloc لبرا شغل عيطت لي لقيتها شوية مليحة. اليوم اللي درت فيه العملية الثالثة خرجت مليحة. الغدوه 31 ديسمبر 2020، باه تحطوا في رواسكم 31 ديسمبر 2020، رحت انا لعند سبيطار تاع ام الطفل هذا في الباز. دخلت درت مع طبة تاع الانعاش يخدموا التخدير والانعاش وهما اللي يستكلفوا بالامورات هذه. سقسيتهم قلت لهم واش الحالة تاعها، قالوا لي الحالة تاعها ماهيش راهي تتحسن وعندها ميكروب في كرشها هنا تحت الريه تاعها وفوق الامعاء تاعها. انا كي قالوا لي هكذاك هزيت الشيخ بابا معايا ورحت la cabine تاع هذا الدكتور رحماني اللي دار لها العمليات. دخلت لعنده، استقبال ما كانش ظرافه، ما هدرش معايا طول. الخزره يخزر فيا في واحد الخزره طمع يضربني. هدرت معاه قلنا له ها كيفاه، وقالوا لنا طبة الانعاش. قال لك كيفاه يقولوا لك الطبة تاع الانعاش بصوت مرتفع، بصوت مرتفع، مرتفع جدا جدا، مرتفع جدا جدا. قال لك كيفاه تقول، يقول لك تاع الانعاش كيفاه يقولوا لك. باللي عندها الميكروب، سما راهم يشكوا في خدمتي وانا خدمتي ما خدمتهاش. وعيط بصوت مرتفع. انا والشيخ بابا قعدنا مساكتين ما قدرناش نهضروا معاه. قال لك كيفاه؟ ومن بعد قال لك لاكم شاكين صح عندها الميكروب، كيفاه انا نشك باللي عندها ميكروب وانا مانيش طبيب ولا ما نعرفش؟ انني نهدر على الطبه اللي راهم يهضروا لي، هدرت على فم الطبه اللي راهم يهضروا. قال لك لا عاد صح عندها ميكروب، دوك نروح ونفتحها ونزيد نتاكد منها. هذ العملية في 31 18 2020 دارها بلا ما عنده شك، عنده دارها على تغنانت كيما يقولوا، دارها زكاره في الطبه تاع الانعاش، دارها زكاره في الطبه تاع الانعاش، دارها زكاره في الطبه تاع الانعاش. جيت انا قلت مش راح يدير لها العمليه. رحت للدار، عيطت لي المراة قلت لي جيب لي bouillon، درت لها bouillon ورحت لل maternité عطيتها bouillon وجاي خارج. دخل عندها هو، واش قال لها؟ ما قالهاش باللي راح ندير لك عملية نفتحك ونزيد نشوف واش كاين. قال لها راح نحي لك ال tuyau اللي خارج من البطن تاعك، راهو موش مليح، نبدلو لك بواحد اخر. سما راهو يكذب عليها. كي راهو يكذب عليها، لحقت عيطت لي هي قالت لي هاد لهم يقول لي راح يخرج لي tuyau هذا ويحط لي واحد جديد. قلت لها كيفاه؟ ما كانش منها هذه. طلعت انا لفوق ال maternité، دخلت نحوس عليه، خرج ليا. كي خرج ليا هضر معايا، قال لي يا اخي راهم يقولوا في السكانير باللي راهي عندها الماء في عندها الماء، باللي راهي عندها الماء. راهي، سامحوني دقيقة برك، وراهي تمسحوا بها. نجبد احمد. قال لي باللي عندها الماء، قال لي باللي عندها الماء، يقولوا عندها الماء في صدرها وفي كرشها. قلت له كيفاه دير لها العمليه؟ قال لي ارجو. قال لي لا ما ديرلهاش العمليه، قال لي سني عليها وخرجها، قال لي سني عليها وخرجها. قال لي هدد فيا، قال لي لا ما ديرلهاش العمليه، سني عليها وخرجها. انا واش خفت، مرتي في ماي في حاله خطيرة، ما على باليش واش ندير، ما عرفتش واش ندير. شفت وسكت وخليته يزيد يدير العملية الرابعة. كي دخل دار لها العمليه، واش قال لي قبل ما يدخل؟ هي كي عندها الماء في صدرها وفي كرشها، قال لي انا نحي لها الماء في صدرها. وهو مش اختصاص تاعو باللي ينحي الماء في صدرها، موش اختصاص، هو جراح عام، موش طبيب تاع الصدر، موش طبيب تاع نحي بالطرمبه، يدير خبره ويجبدوا منها من تحت الشطب يجبدوا بها الماء، وموش تاعو. ما عليناش، دخل داها. كي دخل، قبل ما يدخل جات واحد ال chef service ذم، عيطت له توالو قالت له ما تدخلش، ممنوع، هو ما عندوش حق يخدم في سبيطار. قلت له انت ممنوع تجي تدخل هنا. واش دار؟ هبط خرج من هنا وعاود دخل لواحد الباب، دخلته مرته الدكتورة كريم. هذه دكتورة كريم تخدم في سبيطار، هي اللي عندها المعارف مع المدير ومع ال chef service ومع les agents ومع ناحي بالطرومبه، يدير خبره ويجبدوا منها من تحت الشطب يجبدوا بها الماء، وماوش تاعو. ما عليناش، دخل داها. كي دخل، قبل ما يدخل جات واحد ال chef service ذم، عيطت له توالو قالت له ما تدخلش، ممنوع، هو ما عندوش حق يخدم في سبيطار. قلت له انت ممنوع تجي تدخل هنا. واش دار؟ هبط خرج من هنا وعاود دخل لواحد الباب، دخلته مرته الدكتورة كريم. هذه دكتورة كريم تخدم في سبيطار، هي اللي عندها المعارف مع المدير ومع ال chef service ومع les agents ومع الطباء وكل، هي اللي راهي تدخل فيه بالدرقه من هي يدير العمليات. ما عليناش، دخلها، راح من هي يدخل بالدرقه بلا ما يدير autorisation، بلا ما يدير autorisation ولا يروح لعند chef service يعطيه autorisation باه يدير العمليه، دارها بلا autorisation. كي دخل للداخل دار لها العمليه، كي جاي ينحي لها الماء من صدرها، فتحها، عاود جبد الماء من صدرها وسكرها، ومن بعد راح يولي باه ينحي لها الماء من صدرها. تاع طب الانعاش قالوا له ما تقدرش تتلاح ليها، موش اختصاص تاعك. وزيد قالوا له كان تتلاح ليها وتلوح لبره، هي في l'anesthésie راقده، وتلوح لبره في صدرها باه تجبد لها الماء. قال له كيما شكوى كيما البالو تلوح فيه لبره وتجبد يتفش. كي يتفش سما الريات تاعها يتلظوا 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 ويوليو ما تتنفش وتموت على الطابله، تموت على الطابله، تولي تموت على الطابله. ما عليناش، زاد العملية هذيك وخرج، هضر ما هضرش. حاجكم البول وتاع الدم ديتو لعند laboratoire، هذا المخبر تاع التحاليل هواري مفاصل سبيطار الكبير هنا. داروا لها تحاليل. من ثم هي تعاني من الخميس، دارها لها le 31 بالخميس، من الخميس وهي تعاني للثلاثه. للثلاثه جاو تاع قبل الثلاثة جاو تاع الصدر، داروا لها نحاو لها الماء ثاني من صدرها، نحاو لها الماء بصدرها بالاثنين، ديتو عيرتو وخرجوا جبتو لهنا للسبيطار. بالثلاثة العشية كنت معاها لباس بها ما يخصها والو. لل11:30 تاع الليل عيطوا لل chirurgien من السبيطار الكبير اللي في سطيف، سعدودي هذا اللي راهم يقولوا سعدودي، سعدودي بالسبيطار الكبير تاع سطيف. جا شافها، شاف الحالة تاعها، قال لهم هذه نديها معايا، سني عليها وداها ب l'ambulance لسبيطار كبير في سعدودي، دخلها لقاعه الانعاش تاع الرجال، قاعة الانعاش تاع الرجال، وداروا ودخلوها ثم. وشو ولاو يديروا لها؟ ال dossier تاعها ما جابوهش، خلاوه في ال maternité، جات بلا dossier. كيفاه تبعت malade مريض grave بلا dossier؟ سما الطبه اللي في السبيطار الكبير ما عرفوش واش يديروا لها، ما على بالهمش واش عندها واش مريضه، خاطرش ال dossier ما كانش، ما بعتوش ال dossier، ما بعتوش ال dossier تاعها. واش ولاو يديروا؟ ولاو يبداو من جديد تحاليل و les radios، شغل بدات من جديد، وهي في حاله ما يشتع دير لها راديو، لازم ال dossier تاعها يشوفوا الحالة، يزربوا يعطيوها les antibiotiques. من ثلاثة وهي تدي في les antibiotiques، من ثلاثة وهي تدي في les antibiotiques، والسخانه تطلع تهبط، عرقت العرق على وجهها، شد واحد حكم وحط عليها طاس تاع ماء، ظهرها توجع، يديها ما تقدرش تهزهم، ما تقدرش تهدر، كاين كي نقولوا سوايع هكذا تروح شغل تفطن شغل دوخ. ومن بعد هي تدي في les antibiotiques، من ثم ثلاثة وهي تدي في الدواء. نروح نشوفها، نروح نزغر نهضر معاها، تهضر معايا تقول لي جيب لي ناكل، جيب لي كذا، مع هذا الحالة تاعها متدهورة متدهورة، في حالة خطيرة خطيرة جدا. ومن بعد الثلاثة وهي هكذا، كل ما نجي يقولوا لي مازالت ما تحسنتش، كل يوم يقول لي واحد يقول لي عندها ميكرو في الدم، واحد يقول لي بالك ميكرو في المصارن، واحد يقول لي ما عندهاش، واحد يقول لي تحسنت، واحد يقول لي سخانه هبطت، واحد يقول لي طلعت. ما كانش طبيب اللي راه شادها ويعين فيها هي برك، ما عندوش طبيب، ما كانش طبيب واحد شادها. نهضر معاه، نهضر مع 1000 واحد، مع الفرامله، مع 1000 واحد نهضر معاهم، مع 1000 واحد نهضر معاهم، يجيو يهضروا معايا ويقولوا لي، واحد يقول لي عندها ميكروب، واحد يقول لي عندها ميكروب في الدم، واحد في مصارنها، واحد يقول لي عندها في راسها، واحد يقول لي السخانه هي اللي ما عرف. كل واحد واش يقول لي، كل واحد واش يقول لي. هادو الفرامله هما اللي شخصوا لي المرض تاعها. الطبيب ما حد ما يهضر معايا هنا في السبيطار في سعدودي في قاعة الانعاش تاع الرجال. قلت لكم من ثلاثة داوها السبيطار وهي تعاني، هي تعاني من ثلاثة وهي تعاني، من ثلاثة وهي تعاني للسبت. السبت العشية، السبت العشية جواه 3:30 كنت عندها لبس بها غير سخانه طالعه وتدي في les antibiotiques. روحت للدار، جيت على 8 في الليل، جيت على 8 في الليل، جيت على 8 في الليل، لقيتها دخلت يا خوتي في غيبوبة، دخلت يا خوتي في غيبوبة، دخلت في غيبوبة، هي من الغيبوبة في غيبوبة من 8، من 8، من 8 حتى الغدوه لحد العشية 8:30، 8:30 ماتت اخوتي، ماتت اخوتي، ماتت، اي ماتت اخوتي، اي ماتت. لا عدتوا عندكم قلوبكم، رحموني يا خوتي، رحموني. يا ما رايحين يديروا لها ال test. دوك جيت هنا، دوك جيت من الحد وانا نجري هنا باه نديها، نديها باه نديها، باه نديها ندفنها، نكرم لها الدفينه تاعها، باه نديها نكرم لها الدفينه تاعها. واش قال لك؟ قال لك لازم تروح لعند وكيل الدولة. رحت لعند وكيل الدولة، قلت له لازم ندير لها l'autopsie باه نعرف واش عندها، يعني l'autopsie تشريح، التشريح هذا يشرحوها يفتحوها ويشوفوا هذه منها ماتت، يشوفوا هذه منها ماتت. كي جيت البارح ما قالوا، جيت البارح، هذه البارح، كي البارح رحت لعند وكيل الدولة ورحت لعند la police، درت محضر ودرت هذيك ودرت هذيك، بعد عطاوني برية، رحت لعند ال centre وعطاوني برية باه نتشرحها. كي جيت هنا جيت على 4 غير 20، عطيت له باه يشرحها، قال لي روح جيبها من هيه، من هيه، قال لي هي اللي هي تاع فريجيدار، محطوطة في الفريجيدار في l'armoire من هيه، قال لي جيبها لي. هذا الطبيب، هاي مصلحة الطب، ها يا خوتي، ها يا اخي، ها يا خوتي مصلحة الطب الشرعي، ها مصلحة الطب الشرعي. جيت هنا جبتها من هي. العشيه. هاي من جبتها هزه بيدي l'ambulance وما جابتهاش. normalement l'ambulance تجيبها من هي لهنا يا خالتي، ها جيبها من هي، ها من هذيك من هي تجيبها هي هنا. واش قالوا لي؟ هزيناها انا ومعايا هذا، ها اللي هزها معايا، وهزها معايا واحد ولد عمي، وهزها معنا واحد لقيناه هنا، كثر خيره وكثر خيره وكثر خيره، جبناها نجري ومن هي لهنا. حكمت دخلناها منا على الباب هذا، دخلناها على الباب هذا. كي جينا هضرنا معاه واش قال لك؟ قال لك غدوه باه دير لها تشريح، قال لك غدوه باه دير لها تشريح. قلت له كيف دير لها تشريح وما قلناش على الكورونا؟ ما عليناش، قلنا الغدوه جرينا سقسينا باه يديروا لها تشريح، البارح ما حبوش يديروه لها، قال لك لازم يجي من عند الطبيب. جرينا ما حبوش يديروا لها تشريح البارح، ومن بعد معليش روحنا ما حبوش يديروا لنا حتى حاجة. جينا رحنا للدار باتنا اللي طول وانا نبكي. جينا الصباح قال لك ما راحينش نديروا لها تشريح. واش راح نديروا لك؟ كيف يسميوها هذيك؟ تاع الكوفيد. تاع الكوفيد، يديروا لها test تاع الكوفيد، ديروا لها test تاع الكوفيد، ديروا لها test تاع الكوفيد، ديروا لها test تاع الكوفيد. قلنا لهم لا ديروا لها test تاع كوفيد، قال لك هذه ما نقدرش نقول لك انا لا. رحنا لعند وكيل الدولة تحت قلنا له لا يديروا لها test تاع الكوفيد، وقلت لنا باللي يديروا لها تشريح غدوه وتديها غدوه، ما حبوش. قال لك لازم من عند هذا القانون، جاء من عند الوزارة باللي جاء القانون من عند الوزارة باللي اي ميت لازم يدير test تاع الكورونا. اي ميت يطالبوا له في l'autopsie، كي طالب l'autopsie تشريح هذا لازم دير كورونا. من الصباح وحنا نجريو، من الصباح وحنا نجريو. البارح ما حبوش يقولوا لنا، كي جينا ما حبوش يقولوا لنا باللي راح نديروا لها test تاع كورونا. حنا رحنا غفلونا ورقدونا باللي ما راحش يديروا لها test تاع كورونا. كي جينا اليوم، partager، لا من بعد ال partage في les groupes نطلقوها normal، معليش عادل. كاينش والو. ماشي معليش، عادل. قول لهم باللي يا جماعة خاوتي سلام عليكم. استنى يا ياسين ما تكمليش. ومن بعد جينا اليوم النهار complet هما يقولوا لنا يديروا لنا test تاع كورونا. مصباحنا نقول لهم هذا كيفاه دير لها test تاع كورونا، اعطيني شرح لي مرتي باه نخرجها، ما حبش. قال لك عاد 3 العشية باه يوجد، عاد 3 العشية باه يوجد، ما حبوش يا خوتي، ما حبوش يعطيو لي مرتي ندفنها شرعيا. وهذا الامورات راهم عند الطبيب دكتور رحماني خليل، هو اللي راهو يبوسي في الحية، هو اللي راهو يقول لهم ديروا لها الكورونا باه يغطيها بالكورونا باللي ماتت بالكورونا، هو اللي راهو يغطي فيها باللي ماتت بالكورونا باه ما يدخلش الحبس ولا كش ما يصرالو. وراهي داخله فيها الطبه تاع ال maternité، داخله فيها الطبه تاع ال maternité، هما اللي راهم داروا الشيء هذا كل. normalement هي ما ديرش العمليات في ال maternité، normalement ديروهم في السبيطار سعدودي هذا، هما داروا لها maternité وما حقش ديرها، والطبيب هذا ما حقوش، ما عندوش حق يخدم في السبيطار، ومرته هي اللي عندها garde-malade تخدم ثما، هي اللي دخلت وهي اللي دارت كلش، هي اللي معارف. وكي نروحوا طالبنا في التقرير تاعها واش صرا في ال bloc واش ما صراش، وما حبوش يعطيوه لنا، كل ما حبوش يعطيوه لنا، بلوكاو. كل واحد يقول تروح لهذا يقول لك روح service يقول لك روح للمدير، تروح للمدير يبعثك لعند الاخر، تروح لعند هذاك يبعثك لعند هذاك، ما حبوش يعطيوه لنا، راهم بغوها. نطالب يشوفوا الناس كاع، يا راني نطالب يا خوتي، راني نطالب يا خوتي، راني نطالب يا خوتي، نطالب من الوزارة، نطالب من المعنيين بالامر ان يجي يشوفوا لي القضية تاعي، يشوفوا لي هذه الحالة اللي راني فيها يا خوتي، راهي ميته دوك، بصح شوفوا لي الحالة تاعي يا ربي، يا ربي شوفوا لي الحالة تاعي يا ربي، يا مؤمنين شوفوا لي الحالة تاعي. يا ندوموندي يا عماد، ندوموندي، نطالب من الوزارة تشوف لي الحالة تاعي، في عمرها 21 سنة برك، 21 سنة مازالت دراري يا جماعة، مازالت دراري. يا نطالب من الامور المعنية، من الامر المعنية، نطالب من الوزارة، نطالب من الحكومة، نطالب من الدولة، نطالب من كلش، نطالب من المعنيين بالامر يشوفوا لي القضية تاعي. علاه كيفاه يقتلوا لي مرتي؟ 4 عمليات، 4 عمليات دارها كيبوبيه يتعلم فيها، دارها كيبوبيه يتعلم فيها، يفتح ويسكر، يفتح ويسكر، يفتح ويسكر، دارها كيبوبيه هي والكلب كيف كيف، قلبها كي الكلب، هي والكلبه كيف كيف. حيوان عندي حيوانات وما يديروا لهم شك، حيوانات ويرحموهم، كيفاه ما ترحمش المراة؟ كيفاه ما مراة في عمرها 21 سنة كيبوبيه، يا مرتي راهي كيبوبيه زينة. يا رجاله نطالب بكم، يا رجاله نطالب بكم. هيا صاي ال live، هيا السلام عليكم خوتي، تهلاو بال partage. اهلا بكم يا رجال، نطالب بكم. هيا صاي ال live، هيا السلام عليكم خوتي، تهلاو بال partage. اروح وري له كيفاش خوتي، تهلاو بال partage وخلاص هكذا. بارطاجيو خاوتي maximum، رحمه لوالديكم. courage courage. ومجددا أحب أن أشكركم على حسن المشاهدة. إلى اللقاء أصدقائي في فيديو جديد. ومجددا أحب أن أشكركم على حسن المشاهدة. إلى اللقاء أصدقائي في فيديو جديد.